تايسون ريفي. انت مين انت عشان تغلط في رسول الله؟ انت مين؟ انت تطلع ايه؟ انت لو مسيحي مش هتعمل كده. انت لو تعرف دينك صح انت مش هتعمل كده. احنا لا بنغلط في حد ولا حد من اخواننا المسيحيين بيغلط فينا. اخواني انت تطلع ايه يا حشرة؟ انت تطلع ايه يا حشرة عشان تغلط في رسول الله؟ مش هتتساب وهتتجاب وهتتحاسب باذن الله، لان قضاءنا عادل وقضاءنا ما بيسمحش لمسلم انه يغلط في مسيحي ولا مسيحي يغلط في مسلم. حق رسول الله هيجي واحنا كلنا في ظهر الحق ومش هنسيب حق رسول الله. 3/4 المتابعين عندي مسيحيين، يالا ما فيش حد فيهم غلط فيا، يالا احسن ناس، ما فيش حد غلط فيا يالا، وعمري ما غلطت في حد. مبدئيا كده يا جماعه اسف على بشاعه المنظر. صاحي من النوم الساعه 3 الفجر، ابتدي يومي بقى، بفتح الفيس اشوف بعض الناس بعتلي ايه على الرسايل، الاقي قدامي كلام ما ينفعش اتكلم فيه اصلا، ما ينفعش. اكيد الناس كلها قريت الكلام، انا ما ينفعش اعرضه عندي على الصفحه، وما ينفعش اقول الكلام اللي مكتوب ايه في الغلط في رسول الله. يا كلب يا اللي كاتب الكلام ده، الكلب افضل منك كمان. يعني انا ابانوب عماد ده شاب بيقول عليه انه مسيحي وهو ما يعرفش عن دين المسيح حاجه اصلا، لانه لو يعرف مش هيغلط في رسول الله. في كليه الزقازيق طب الاسنان، تمام، بعت لاصحابه على منصات السوشيال ميديا ونشر الريكوردات في شتيمه في الرسول، وبعت لهم رسائل شتيمه في الرسول، وكل ده موجود على النت. مع الناس اللي شافت الفيديوهات انا حابب اتكلم بس كده بدايه، الفيديو ده بعيدا عن محتوى الصفحه زي ما احنا متعودين عارفين صفحتنا بننزل عليها ايه، بعيدا عن محتوى الصفحه، انا كمسلم بغير على ديني وعلى رسول الله. تغلط فيه ليه؟ تغلط فيه ليه؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيه. الناس المتابعين على جميع منصات السوشيال ميديا اللي متابعيني يفعلوا هاشتاج محاسبه ابانوب عماد، محاسبه ابانوب عماد. مالكش دين يالا، انت لو ليك دين انت لو تعرف في دينك حاجه يالا، لو تعرف في دينك حاجه مش هتقول الكلام اللي انت قايله ده. ولما جيت زنق والناس شهروا بيه والناس فعلوا الهاشتاج، طلع قال ده الاكونت بتاعي اتهكر، الاكونت بتاعي اتهكر وحد غلط في الناس وحد شتم فيهم. تهكر مين يالا؟ في ريكوردات بصوتك يا جماعه. الناس اللي متابعه الموضوع ده يا جماعه كله يفعل هاشتاج محاسبه ابانوب عماد. حسبي الله ونعم الوكيل فيك انت واللي زيك، لان انت لو مسيحي او ليك دين، انت لو ليك دين وبتتبع دينك مش هتطلع تقول كلام زي ده. رسول الله اللي مالكش مله الا رسول الله. الناس المتابعين على جميع منصات السوشيال ميديا، انا مش عايز حد يوقف الفيديو، مش هتقدر تشير الفيديو، ما تشيرش الفيديو، فعل هاشتاج محاسبه ابانوب عماد، محاسبه ابانوب، ما توقفش الهاشتاج، فعل الهاشتاج لو مش عايز تشير الفيديو. واسف يا جماعه على الطريقه اللي بتكلم بيها، بس هي حاجه تخنق الا رسول الله. اتكلم في اي حاجه، اغلط فيا، اغلط فيا يا عم، اغلط في اهلي، اغلط في الدنيا دي كلها، ما تغلطش في رسول الله، ما تغلطش في دين انت ما تعرفش عنه ولا عن صلاته ولا عنه اي حاجه. انت لا ليك لا دين ولا مله. انت لو مسيحي كده وفاهم دينك مش هتطلع تقول اللي انت بتقوله ده، مش هتغلط في الرسول يلي ملكش مله. رسالة أخيرة لإخواتي المسلمين، رسالة أخيرة لإخواتي المسلمين، إحنا ما نبقاش زيه، إحنا ما ندنش نفسنا ونبقى زي الحشرة ده اللي مالوش تمام ولا ليه ملة. والناس اللي بتشارك الأكاونت بتاع أخته وأمه وخالته وعمته ملوش لازمه يا جماعه. نغلط في اهله مالهمش ذنب. مسيحيين على عيننا وعلى راسنا، طول عمرنا بنحترمهم وهم بيحترمونا، على عيننا وعلى راسنا، محدش يغلط فيهم، محدش يخش على الكونتات بتاعتهم يغلط فيهم ويشتمهم. الناس دي مالهاش ذنب، الذنب ان فيهم ان طلع منهم كده حشره ملهاش اي تمام ولا لها مله ولا لها دين، طلع غلط في رسول الله، هو ده اللي يتحاسب مش اهله. محدش يغلط في اهله، ما اذوناش ما ناذوهمش، ما نعملش عقلنا بعقله ونصغر عقلنا زيه. يا جماعة ما حدش يوقف الفيديو عنده، كله يفعل هاشتاج محاسبة ابانوب عماد، ما حدش يوقف الهاشتاج. وان شاء الله هتتجاب وهتتحاسب باذن الله، لان احنا عندنا في بلدنا قضاء عادل ما بيسمحش. طول عمرنا المسيحيين فوق دماغنا واحنا فوق دماغهم، طول عمرنا بنحترم بعض، لكم دينكم ولي دين. الرسول عليه الصلاه والسلام قال كده، ما ينفعش نغلط فيهم ولا يغلطوا فينا. طول عمرهم كويسين معانا واحنا كويسين معاهم. هو واللي زيه واللي يفكر يشتم في مسيحي او مسلم، مش هقول لك في مسلم بس، في مسيحي او مسلم في دينه، يتجاب ويتحاسب. انا وغيري لو غلطنا في المسيح او غلطنا في دين الاسلام نتجاب ونتحاسب، لان ده مش لعبه، ده دين ربنا انزله.